تعال اقول لك، بدل ما كل شويه بترمي القنطره بتاع الحوض الوش او بتاع المطبخ عشان الصاموله بتاعتها اتكسرت، وتروح تشتري واحده جديده وبرضه تبوظ. صلي على النبي الاول واعمل اعجاب للفيديو متابع عشان يوصل لك كل جديد. دلوقتي الصاموله دي بتتباع اهي، الصاموله دي نحاس بتتباع. فانت الصاموله دي لما تتكسر ما تروحش ايه ترمي القنطره كلها. هتفك البنز ده اهو، وتروح حاطط الصاموله دي كده، تمام، تروح مركبها تاني كده اهي، تشتغل معاك ورجع الجديد اهي، تمام. وهتلف وتروح وتيجي معاك، اديها سنة زيت بس من كده عشان تلف معاك كويس وما تجيبش ميه.